راكم ملاح. هاد المرة طولت ما درت لكمش فيديو، mais كي درت جبت لكم وصفه بزاف مليحة، وصفه التشارك المسكر اللي كاع نحبوه، وجيتكم بالوصفه تاع زمان parce que هذا gâteau traditionnel والوصفه تاع زمان هي المليحه. ايا نبداوها. قبل ما نبداوها كالعادة ما تنساوش ديروا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم، ميرسي. نسحقوا في الوصفة كاع 3 كيلات فرينه ممسوحين، كيلة سمن وزبدة، ملعقة ونص كبار سكر ناعم، 4 ملاعق كبار حليب بودرة، ملعقة صغيرة la vanille مع رشة ملح، ونزيد كاس تاع ماء ومزهر. هنا أنا درت المزهر أكثر من الماء. نبداو نخلطوا المكونات. هنا كي ديروا الكاس تاع الماء والمزهر ديروه فوق النار يدفى شوية باش هذاك السمن والزبده ما يتجمدولكمش. مور ما كملنا لمينا العجينة، شوفوا كيفاش تجي. كي ديروا كويرات تلقاوها مشاده روحها ماشي اللي تحل لكم. من بعد غطوا هاد العجينة وخلوها نص ساعة تريح. القيس اللي انا درتو دير لكم واحد 50 حبه. دوكا نروحوا للحشو. نسحق قرطل تاع كاوكاو لوز ولا اي مكسرات حبيتو، مع 100 غرام تاع سكر عادي ورشه قرفه، وتلموه بالمزهر. كي نكملوا نلموا كاع المكونات تولي لكم عجينه متماسكة. شوفوا كيفاش. مور ما كملت الحشو درتو كما نقولوا بالدرجة حرابش، والعجينه درتها كويرات. درت القيس تاع الحشو 10 غرامات وتاع العجينة 30 غرام. من بعد نحكموا العجينة نديروها على شكل مستطيل، من بعد نديروا داخلها الحشو. هذه هي الطريقة اللي نشكل بها التشارك. سيو كيفاش ديروه في الوسط من الفوق منفخ وما تبلاطيوهش. كي تكملوا تشكلوا كاع الحبات وتحطوهم في سنيوه، تقبوهم شوية تقبات صغار ودخلوهم في الكوشة على 180 درجه وخلوهم يريحوا قيس ليلة كاع عيتك باش الصباح تسكروهم. مور ما طابو جازت ليلة كاع، دوكا جيت نسكرهم. هنا كنت وجدت المزهر ودرت sucre glace. من بعد بديت ندخل بالحبه في المزهر ومن بعد نرمدها في sucre glace. شوفوا كيفاش. نخليها تريح واحد 5 دقائق وهي مرمده. من بعد كي نجبدها نمسحها مليح، نمسح لها كاع هذوك الزيادات ونعاود ندير لها فوق البلايص اللي ما نداروش ونسقمها نردها رطبه. هاملك كي كملت شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، جاو طريين تاني وبزاف بنان. وكما قلت لكم هذه هي طريقه تاع زمان، نحب دائما نخدم بها وما نبدل والو فيها. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، وان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم كالعادة ما تنساوش خلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم، وتقولوا لي تاني رايكم في les commentaires، واذا سيتوها كيفاش خرجت لكم، واذا حبيتوا عفايس جديد تاني وحلوه جديدة ولا ماكله جديدة ولا كاش فيديو في كاش عفساك. وعلى بالكم بلي انا اليوتيوب تاعي متنوع، قولوا لي في les commentaires وباذن الله نشاركوا الفيديو كيف كيف. ودوكا ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.